بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع، تدريبات على التنوين وأحرف المد الثلاثة وحرفي اللين. همزة فتحة ألف صغيرة ميم فتحة ما نون فتحة نا آمنا. همزة فتحة ألف صغيرة واو فتحة ألف صغيرة آوى. همزة فتحة ألف صغيرة نون كسراني آني. يا فتحة يا آنية. تا كسرتين تن آنية. همزة كسرة يا صغيرة إي. لام فتحة ألف صغيرة لا إيلا. فا كسرة في إيلا في. همزة فتحة يا سكون أي. نون فتحة نا أين. با كسرة بي. ها كسرة يا صغيرة هي به. جيم فتحة ألف مد جا. همزة فتحة جاء. جيم كسرة يا مد جي. همزة فتحة جيء. جيم ضمة واو سكون جو. عين كسرتين عن جوع. خا فتحة واو سكون خو. فا كسرتين فن خوف. خاء فتحة يا سكون خي. را ضمتين رن خير. دال فتحة ألف سكون دا. واو ضمة واو صغيرة وو داوو. دال ضمة دو داوود. ذال فتحة ألف صغيرة ذا. لام كسرة لي ذالي. كاف فتحة كا ذلك. را فتحة را. ضاد ضمة واو صغيرة وو رضو. شين فتحة ألف مد شا. همزة فتحة شاء. ميم فتحة ألف صغيرة ما. لام كسرة لي مالي. كاف كسرة كي مالكي. شين فتحة يا سكون شي. همزة كسرتين إن شيء. طا فتحة طا. غين فتحة ألف صغيرة و طغى.